السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم l'anniversaire تاع بنتي، راهي باغية ماما ديري لي tarte، ماما ديري لي tarte، ماما ديري لي tarte ورديه ديري. والله ما عرفت، قلت غادي نديرها tarte mini cake، mini tarte غير صغيرة غير باش تفرح. هذا مكان غادي هنا يعني دايرة ثلاثة حبات بيض، غادي ندير غير بالمقدار صغير زعما ماشي. هنا ثلاث حبات بيض، راني دايرة خمس مغارف سكر. هنا درت ثلاثه، البيض عندي صغير بزاف، الا كان عندكم كبير ديروا غير زوج. بسم الله، هنا درت ثلاثة بيض، خمسة مغارف كبار السكر و la vanille ونخلط. هنا درت la vanille وندير قرصة ملح ما تنساوش ونخلط. لهنايا معانا حتى اللي تولي لنا موس. حنا ملي كملنا طلعنا البيض حتى ولا موس، نديرو 3 مغارف زيت. بسم الله، نخلطو. من بعد نزيدو 3 مغارف حليب، خمسة مغارف حليب. بسم الله، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. الحليب يكون دافي، 5 مغارف حليب دافي، ونخلطو. ودروك غادي نديرو 5 مغارف فرينة، راهم مغربلين عندي، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. نزيدو لها مغرف صغيرة فرفارة، فرفارة. خلطوا بسم الله، خلطوا بال fouet بالبسياس حتى تولينا عجينه. وهنايا بسم الله غادي نحطوها في ال moule وندخلوها الكوشة طيب لنا هذيك هي 10 دقائق حتى اللي طيب تتحمر من فوق لتحت. انا دايرة الكوشة تحمالي على 180، ندخلها ونوريكم. هي طابت لي، دوك نغطيها في الطرشونه ونخليها شوية تريح حتى تريح شوية ومن بعد نحو. وهنايا راني طلعت la crème chantilly، درت كاس شونتي، كاس حليب بارد مليح طلعته. دوك نبدا نديرها في la tarte. وهنا la génoise تاعي قطعتها على 3، دوك وشمختها هنايا اللي يبغي كيما كل واحد واش يبغي. انا شمختها بالحليب شوية شوكولا، واللي يبغي يدير sirop، اللي يبغي الحليب وحده، كل واحد هو حر. هنايا هنا ندير crème chantilly، وهنايا درت tartiner chocolat tartiner. ودروك غادي ندير شي جوز مكسرات، كل واحد وش يبغي. شوية جوز مع شوية كاوكاو. وني درت الزوجة وشمختها ودرت la crème chantilly. دوك ندير tartiner فوقها. درت لها مربى تاع الجوز من المربى تاع الفراوله. ودوك ندير شوية جوز كيما درت في الطبقة الثانية الاولى، ندير تاني في الطبقة الثانية. انا ها راني هنايا راني غلفتها كاع ب la crème chantilly. دوك نديرلها كاوكاو effilé على الجوانب، ومن بعد نزوقها في الوسط. ودوك هاي لهنا راني درت لها كاوكاو effilé كاع دورتها عليها. دوك هاي لهنايا كملناها، درنا لها les rosaces ودرت لها مربى تاع ال fraise في الوسط، وهنا راهي كاملة تقريبا.